ورحمة الله تعالى وبركاته. شفنا في الحلقة الثانية من مذكرات نزار كيفاش لما عرضوا عليه بني عمو باش يطلع الجبل في 56 كي يحبط فاكونس، وكان ديجا في 55 شاف الطيارات تاع فرنسا تقنبل في الجبال والقرى اللي قدامهم. في 56 زاد جا شاف كاش زوج دراري صغار قتلوهم قدامه شافهم، والجاوه اللي هي ابن عمو خاصة ابن عمو الجمعي قالوا أرواح اطلع مع الجبل. راح سقسى باباه قالوا واش رايك؟ قال لك بابا يا خويا. قالوا لا لا ولدي مازلت صغير، عنده 18 سنة. قالوا مازلت صغير 19 في 56 كان 19 في 37. بصح قال لنا باللي كان واحد يقولوا بن ناصر عبد الوهاب على 15 سنة طلع للثورة، وهذاك بن ناصر عبد الوهاب كمل في قرات كولونا كاش طلع على 15 سنة، طلع قبل نزار كمل على 15 كمل كولونيل ما طلعش جنرال. قرادات جنرال داوها لهم ما عليه، يعني هذا التاريخ. قال لك انا من بعد ما قال لك انا لا نروح بعيد على سريانه ما عليه. بصح حاجه اللي ما قالهاش انه باباه ما قالناش ولا التحق ولا ما التحقش بالثوره، كي قالوا وليدو صغير صح هو وعنده 15 سنه يعني اقداميه في الجيش الفرنسي كان قادر يفيد. ما قالناش لباباه دار، باباه ما دارش ما طلعش الجبل. هذا هو ما عليه. قلت بابا كان بصحته قالك حتى 78 سنة وكان مازال يصيد وكذا ويتحرك، كان بصحته كان لا باس عليه. فوالا وكان بابا يداوي كذا، كان قادر تاع الجبل يداوي ثاني. ما عليه يعني على كل حال هو وحده يكشف في روحه. المهم غادر دونك سريانة القرية تاعهم في 56 لما عرضوا عليه ورفض بابا ما خلاهش. ويفسر هذا يقول لك انه عنده بزاف بني عمو يطلعوا للجبل، دونك هو ما يطلعش، هو يقعد في الجيش الفرنسي. وهنا كاين حاجة سجلها مانيش عارفة علاش كتبها جات في النص، ولكن شغل اللي يكشف روحه. يقول دابا هاي نديركم من الاول ونجي باش ما تقولش راني خرجتها من الكونتكست تاعها ولا لا. هاي في الصفحه 32 في الفقره الاخيره وين يشرحوا علاش ما طلعش للثوره. يقول لك 5 دي كوزان جيرمان دو مون بير tous frères étaient soit morts au combat, soit combattaient dans les rangs de l'ALN, pendant qu'un 6e avait fui en France. Un jour, alors que j'étais encore à Strasbourg, je reçus la visite de ce cousin que j'appelais Oncle Béchir, parce que plus âgé que moi. Toujours en vie, il a plus de 80 ans aujourd'hui. Alors, يفسر بعاش ما طاش باسكو يقول لك عنده 5 ولاد عموم باباه، اما استشهدوا اما بقاو يعني في الثوره وكانوا في جيش التحرير. والسادس في بني عم باباه كان هرب لفرنسا. وبقى يقول لك واحد النهار وانا في ستراسبور جاني واحد من عمي نعيط له عمي بشير، هو ولد عمو ولكن نعيط له عمي لانه كبير عليه في العمر. يقول لك يحضر عليه هنا هو يحضر. Il avait troqué son chèche qui ne quittait jamais contre un béret basque. نحى الشاش ديالو اللي كان دايما ملازم وكان دايما يديرو كيما عندنا يعني كاع الاخر الناس ديال الشيشان، ودار بيري باسك ما عليه. Il m'informa qu'il était détenteur d'un message pour mon père. خبروا باللي راهو عنده بريه لبابات نزار، رحال نزار يعني
رحال باباه واش يقولوا حاج الخضر. Me dit-il, m'a envoyé une lettre dans laquelle il me menace pour avoir quitté le village sans avoir été autorisé. حاج الخضر était chef de zone dans la wilaya 1. الحاج الخضر الناس اللي ما يعرفوش وجه بارز في ثورة التحرير، ومن بعد الاستقلال بنى مسجد بأمواله الخاصة في مدينة باتنا، ومعروف على الحاج الخضر الله يرحمه، يعني ثوري بارودور تاع الصح. ويحكيو عليه واحد النهار في التسعينيات، ما عندهاش بزاف، عرضوه له واحد الحفل في الولاية، مشى، والوالي ذاك كان محمد جباري، كان والي تاع باتنا. مال كي داروا الكراسة هكذا في الآخر، الحاج الخضر حطوه من اللور في الدوزيام رونجي، هو على نيتو جاي ديريكتمون جا قعد في كرسي بريمير رونجي، لحق بكري صار كرسي فيها جا قعد. داري تاع البروتوكول قدامنا، قالو يا الحاج بلاصتك راهي من هنايا، ورانو من اللور دوزيام رونجي وحاطينو بلا سماوات. قالو لا انا جيت هنا نقعد هنا، كاشرة هكذا يعني. جا ليه جباري هذا الوالي، لعبها شوية زعما قافز، جا ليه زعما قالو يا الحاج كذا من هايديك بلاصتك من اللور. قالو انا نقعد من اللور. قال لك كيف نعطيه بكف، والعهدة عراوي، يعني انا ما شفتهاش بعيني، حكاوها لي العهدة عراوي هذيك، ولكن يقدر يديرها، كانه بارودور الله يرحمه ويوسع عليه، الناس كامل تحبه. دونك هذا الحاج الخضر عطاه برية البشير اللي هو ولد عم بابات نزار، عطاه برية يمناسي في بابات نزار، يهدد في بابات نزار على خاطركش وليدو خالد نزار غادر الفيلاج بلا ما خبر. يعني بعد ما الناس اتصلوا بيه قالوا روح هو غادر هرب. دونك في بعد برية الاخر هدوا، وجا هذا ولد عمو يحكي له النصار، وحناش الحاج الخضر هدد بابات رحال، بابات نزار اللي اسمه رحال، وهدوا على جال اللي وليدو راح بلا ما خبر. وعلاش نزار كتبها هذه جات هكذا، يعني ما قادره ما تكونش في النص، بالك ربي يحب يكشفو ما على بالناش، خلو نزار يجاوب، ماذا بينا نزار يجاوب. بون الجردان اللي دافعوا عليه ما يقدرش يجاوبوا طبعا. بون بعد نواصلوا في الصفحة 33 دائما من نتكلم هنا على الحاج الخضر. يقول après Saint-Maxin en mars 57 j'étais aspirant à l'âge de 19 ans et demi. هنا بدا الكذب خباط، هنا الكذب خباط. Saint-Maxin officier ça veut dire aspirant ça veut dire officier c'est ضابط. وسان-ماكسان عمرها ما كونت ضباط، مدرسة صف ضباط. هاي الصورة شوفوها ماخوذة من ويكيبيديا، ها واش مكتوب عليها، نيكول ناسيونال دو سوز اوفيسيي، ماهيش تاعنا. وداير من بعد دوك نجو نشوفو بلي دايما يحكي لنا غير على فوايا دي سوز اوفيسيي، يحكي مع سراجنا، يحكي مع هكذا. درك نشوف. دونك يقول لك ابري Saint-Maxin en mars 57 j'étais aspirant à l'âge de 19 ans et demi. Je fus affecté avec d'autres Algériens au 13e régiment de tirailleurs stationné à Landau en Allemagne. Les autorités militaires voulaient ainsi éviter que les Algériens ne rallient la révolution et les éloigner autant que faire se peut. l'Allemagne Landau لأنه باش يبعدهم باش ما يلتحقوش بالثورة. عندي تكون تحب تلتحق، منين تكون تلتحق كاش حديث تاع بعدوهم. من بعد يقول لك mon père avait appris ma désertion
me faisait semblant de ne pas s'en soucier. ما باس ما قالناش بلي راه زارته، قال كي رايتي افيكتي لندن، ومن بعد يقول لك بابا اسمع بيا بلي زارتت. هاي اللي تشوفوها مليح يا ناس، صفحه 33 ما يقولش بلي زارتها. Après Saint-Max et en mars 57, j'étais aspirant à l'âge de 19 ans et demi. Je fus affecté avec d'autres Algériens au 13e régiment de tirailleurs stationné à Landau, en Allemagne. Les autorités militaires voulaient ainsi éviter que les Algériens ne rallient la révolution à les éloigner autant que faire se peut. Mon père avait appris ma désertion, mais faisait semblant de ne pas s'en soucier. Il répondait aux militaires français qui me recherchaient: je vous ai confié mon fils, le reste c'est votre affaire. قالناش كيفاش. بون شوفوا من بعد نروحوا للصفحة 34. الصفحة 34 هاي ليك يقولك جو rejoignis Landau avec un groupe d'Algériens. راح لندو في ألمانيا، مسا 13e régiment tirailleur avec un groupe d'Algériens dans Admer Gnezia avec qui je m'évadais pour monter au maquis. من بعد يروح معاه Gnezia. هذا المدنزية كان معاه في كل دي زونفون دو تروب، هو من سوق هراس، ومن بعد التحق معاه، كان معاه في ستراسبور في لندن، ميم باركور. وغنيزية كان شاف ديتا ماجور تاع الجيش حتى 92، ومن بعد مشى لبيرن لعاصمة سويسرا، قعد 10 سنين سفير، ما عنده حتى علاقة بالدبلوماسية. وعلاش راح سفير؟ باسكو حساباتهم كاع لي كونت بونكير تاعهم كامل في لاسويس، هو اون طون كومباسادور عليه باش يجري لي كونت تاعهم. سنو علاش بعثو فيه لبيرن 10 سنين. بعد كي دخل ولا كاتب دولة للدفاع، تقريب نائب وزير الدفاع. بعد نجو ليه غنيزية نحكيو عليه من بعد، لأنه هذا كان في كابيني نوار. بون يقولك nous étions arrivés à Landau après que la lettre des 56 rédigée par le lieutenant Rahmani fut signée par 56 officiers algériens. هنا يكلمنا على برية كتبوها 56 ضابط، واللي حررها لليوتنو رحماني. وهذه البرية، هذه 56 ضابط اللي كانوا في الجيش الفرنسي، بعثوها الرئيس الجمهورية الفرنسي يقولوا له باش ما يبعثوهمش للجبهة، يعني التيران الحرب ضد الجزائر، باش ما يتقاتلوش مع خاوتهم. رئيس الجمهورية ما ردش عليهم، رئيس الجمهورية الفرنسية ما ردش عليهم، لأنه كان يبعث، لأن على بالو كان معمرة حركة في الجزائر، حركة في القومية كدا، نصهم من الزار قالوا روح تقتل، وقالوا له دير حاجة أخرى بلو كراف أونكور. بون يقول لك طول، لما طول داير هو يقول بلي خرج ضابط في 57. ها هو علاش ماهوش مع 56 هذوما اللي بعثوا البرية، وعلاش ماهوش معاهم؟ ماهوش معاهم معليش. بعد يقول لك كيما جاتهم شرد سيرتان تال عبد القادر شابو، محمد زرقيني، بن عبد المؤمن، بوتلا، عثمان et d'autres décidèrent de se mettre à la disposition de l'ALN pendant que d'autres choisirent de se maintenir dans les rangs de l'armée française. واضح. يقول لك كيما جا شرد من رئيس الجمهورية الفرنسية على البرية اللي بعثوها 56 هذوما، كاين بعض الضباط منهم عبد القادر شابو اللي بعد ولا أمين عام لوزارة الدفاع الوطني، محمد زرقيني اللي كان قائد الناحية العسكرية ثالثة في بشار، ومن بعد ولا وزير البريد والمواصلات. بن عبد المؤمن، بوتلا، بابات الموسيقار صافي بوتلا،
عثمان وآخرين. قال لك هادو اختاروا يلتحقوا بجيش التحرير الوطني، ما استناش خلاص، داروا بريا ما تحبوش نتوما تردوا لنا، ايا راحوا التحقوا بجيش التحرير الوطني. وهادو ما استفادوش من لا بروموسيون لاكوست. فرق ما بين واحد الوغ يقول لك هادو ما لحقوا pendant que d'autres choisirent de se maintenir dans les rangs d'armée française. منهم سي نزار وسي القنيزية وسي العربي بالخير وسي محمد العماري قال هكذيك. المهم نهضروا على نزار، هو اللي يكتب المذكرة، منهم هو. إلى شوازي يقعد في الجيش الفرنسي. ومن بعد يجي يقول لك من ضمن هاد 56 اللي داروا البرية كان ان كابيتان. شوف بلي يكشف روحو بلي ما كانش ضابط نزار. يقول لك il y avait parmi ces derniers un capitaine dont j'ai perdu le nom, signataire de la lettre des 56, qui nous avait concocté un dîner aux messes des sous-officiers. لما تكون ضابط تروح الماس دي زوفيسي، ما تروحش الماس دي سوزوفيسي، مش النادي الضباط، لأنه في الجيش كاين قدر، كاين احترام، كاين رتب. الماس دي سوزوفيسي وحده، الماس زوفيسي وحده، الماس دي اش دي تي وحده، الماس دي زوفيسي سوبيريور وحده. شتاكم يديرك مع شاف الماس دي سوزوفيسي، باسكو فوز دي سوزوفيسي. فوالا ديتم سان ماكسان ايكو دي سوزوفيسي، في لوندو بقيت سوزوفيسي، ما علقولهمش اسبيرون ولا سوليتنون حتى تأكدوا بلي يروحوا لسقوف جيش التحرير باش يبعثوا السم ديالهم ليه. هذا معاك يعني على كل حال. يقول لك دار لهم ان ديني توجور صفحة 34 qui nous avait concocté un dîner au mess des sous-officiers pour tenter de nous convaincre que vu notre jeunesse, notre éventuelle mauvaise conduite pouvait nous causer du tort alors que, anciens ayant participé à des guerres, n'étaient pas aussi vulnérables. Nous comprîmes vite que ces responsables en avaient chargé. J'avais appris par là que ce capitaine avait été affecté dans une caserne chargée du recrutement à Tbessa. هذا القبطان هذايا من بعد بعثوه لتبسا، وفي تبسا كان هو يركروتي في الناس لجيش التحرير. المهم هذا من بعد يحكي على اخرين بقاو، اخرين راحوا. المهم احنا يهمنا سي نزار ابقى في الجيش الفرنسي، ما تبعش شاب وزرقيني وبوتلا واللي راحوا لجيش التحرير. هذا في 57 بداو لي زرزر، كان بزاف لي صار تاعو الاخر. بعد كان عطى اسماواتهم. Alors bon, يقول لك à Londres nous profitions beaucoup des maladresses des militaires. في صفحة 35. À Londres, nous profitions beaucoup des maladresses des militaires français. Les autorités coloniales avaient commis 2 erreurs. La première était qu'elles envoyaient en Allemagne tous les insoumis et les appelaient, dont la plupart étaient membres de l'OCFLN. La deuxième était que l'armée française ne lançait des avis de recherche contre les déserteurs qu'après 11 jours. C'était la loi. Je me souviens que nous avions traversé la ville de Bâle au 6e jour de notre désertion, après avoir passé 4 jours en Allemagne. ايوا هنا وجاب يحكي لنا. يقول لك في لوندو في المانيا في كازرنا هذه تاع لوندو الجيش الفرنسي ارتكب اخطاء. من ضمن هذه الاخطاء هو انه كان يبعث لوندو لي زانسومي اللي كانوا يرفضوا يديو الخدمه الوطنيه، الخدمه العسكريه الفرنسيه، الجزائريين يرفضوا، كي يحكموهم يدوهم لوندو. هذه الاولى. والثانيه tous les insoumis et les appelés dans le peuple. والثانية les appelés اللي كانوا في المنظمة السرية تاع الفلان، كان يبعثهم من لوندو. وهو كان ليه تصوروا الخدمة اللي يديرها، تصوروا الخدمة اللي يديرها. من بعد بون قال لك من بعد زارطا مشى على لا فيل دو بال. بون
بعد هدر السيرجون لبوخ، قال جو في بار وسيرجون هنا. شوف يخطح يكون يكذب، ما يسبش روحه، والله ما يسيب روحه. من جهه يحكي لك، يقول لك انا في لوندو، ها بعثونا لي زانسومي، بعثونا لي مومبر دو لو سي اف ال ان، ومن بعد يقول لك انا نشفى باللي ترافيرسيت قطعت مدينه بال، وفي سيزيام جور تاع لا ديزيرسيون تاعي بريزون باسي قعدت 4 ايام في المانيا. ومن بعد يقول لك شوف لا ميم باج تناقضات تاعو وحده. Je fis part au sergent Lebourg de ma volonté de rallier la révolution. تجرتيت وشرط تقول لي جو في بار او سيرجون لبوغ دو ما فولونتي دو راليي. كيفاش تصوروا نتوما ضابط يمشي عند سوز اوفيسيي ان سيرجون يقول له راني باغي نزرطي، باغي تجيكم في البال هذه يا ناس. يقول هو خرج اسبيرون في 57، يقول je fis part au sergent Lebourg de ma volonté de rallier la révolution. Il me promit de me faire rencontrer son responsable et me fixa rendez-vous dans un jardin public au cœur de Londo. Là-bas, un homme devait se rapprocher de moi et me donner le mot de passe. Donne-moi du feu. Dans mon attente, je remarquai une voiture de marque Tonus qui fit plusieurs tours avant qu'un sergent-chef dont le nom est l'Akhdar n'en descendit. Je le connaissais et le côtoyais quotidiennement, mais ne savais guère qu'il militait au point que j'omis le mot de passe. يعرفوك دا من الناس. دونك تشتي اوفيسيي يخافوا منك السوزوف باش يبيعوا لك بالسر، راهم خاصهم هذا الشيء خطير، باش يقول لك حنا رانا هذه حكايه فارغه. دابور هذا يبين باللي ما كانش اوفيسي، كان سوز اوفيسي، والثانيه قاعد غير يخلط. لا علي ناس نشوفوا كيفاش. من بعد يزيد دائما في الصفحه 36 يقول لك la pression était pesante durant les 8 mois d'attente. بعد يعاود يقول لك بلي كان قاعد يستناو 8 شهور. L'armée française nous forçait à animer des séances d'action psychologique durant lesquelles nous devions insister sur la nécessité de collaborer avec les forces coloniales. كانوا المسؤولين تاعو في الفرنسي يقولوا له باش يعمل حصص بسيكولوجية لصحابو الجزائريين باش يأكد عليهم باش يتعاونوا مع القوات الاستعمارية. وعلاش هو اللي كلفوه ما كلفوش اخرين؟ سؤال جوابه باين. يقول لك je ressentais cela comme une véritable torture. كان يشوف هذا الشغل عم يعذبوا فيه. Je suais et ne trouvais plus les mots. Je répétais tout le temps, vous avez compris. Parfois, on faisait venir des officiers pour animer des exposés. واش كان يدير؟ قال لك قاعد السيد يدير حصص بسيكولوجية باش يفهم. قال لك بون حتى شغل العذاب والمال كلامي يروح لي ومعقول ما خاكم فهمتوا. حكايات فارغة. من بعد يجي يدير لنا الباب الثاني من مذكراته، chapitre 2 ma désertion de l'armée française et mon passage à la Hélène. هنا يحكي لنا كيفاش زارتها. قالت له هذيك كاع الحكايه تاع قطع مدينه بال في 6 ايام وقعد 4 ايام في المانيا وعاود رجع. دونك ها درك يحكي لنا كيفاش زارتها. Alors, في هذه الصفحة اللي داير فيها chapitre 2 ma désertion de l'armée française et mon passage à la Hélène، يقول لك c'était un dimanche. Samedi, j'informais mon adjoint, un Algérien du nom de Sultan de Belabbès, qui se pouvait que je sois en retard à la séance de tir, arguant que je risquais de veiller dimanche et que je le rejoindrais de toute façon plus tard au champ de tir. قال لك نهار السبت قال المساعد تاعو راني نتأخر نهار الاثنين باش ندير لا سيونس دو تير، باش كان راح نسهر نهار الأحد، دونك ما تقلقش.
على كل حال راني جاي. Dimanche matin, nous prîmes notre petit déjeuner au mess des sous-officiers. شوفوا مليح يا ناس، هذا الضابط ما يخرجش من المس دي سوز-اوفيسيي هذايا ولا واش؟ ما يخرج من المس دي سوز-اوفيسيي. دابا شوفوا هاد الصورة هادية، ها يقول لك أنا راني أو مس دي سوز-اوفيسيي. هاي شوفوا الصورة هادي، هاي ماهوش مصور، ما حطناش تصويره في الماس دي زوفيسيي ولا معلق الكراد تاع اسبيرون ولا تاع سوليوتنون في لارمي فرونسيز، ما عندوش تصويره هادي. هنا يقول لك ما سورتي دو بروموسيون ديكول دو سان ماكسان لو دوزيام ابارتير دو لا غوش. هاي سيرجان نزار تلعبها اسبيرون ولا سوليوتنون، وتشوفوا لك قال 57 خرج اسبيرون، وفي افريل 58 التحق بالجيش. شوفوا هذه الوثيقة اللي زعما داروها عليه الجيش الفرنسي وما فهمتش انا واشني. يقول لك ordonnance de renvoi non lieu et amnistie du procureur militaire du tribunal de Landau. يعني الدعوة اللي ترفع ضده بسبب الفرار خرجت عليها ordonnance de renvoi non lieu، خرج non lieu et amnistie يعني العفو. هذه خرج على البروكورور ميليتير تريبيونال دو لاندو. ريبوبليك فرونساز ordonnance de renvoi non lieu et amnistie. كاش ان اوفيسي زارتي يروح عند العدو تخرج له ان نون ليو وعفو. احنا ما فهمناش هادي يا سي نزار، فهمنا. يقول لك nous le Galiat, magistrat militaire du classe, juge d'instruction au tribunal militaire d'armée du quartier général du général commandant en chef des forces françaises en Allemagne, siégeant à SP 69002, vu la procédure instruite contre X, inculpé d'atteinte à la sûreté extérieure de l'État, suivant ordre d'informer numéro 369/106 du 21/8/57 de Monsieur le Général Commandant en Chef des Forces Françaises Armées, FFA, contre les nommés Gnazi Abdelmalek, sous-lieutenant, Nzar Khaled, sous-lieutenant, Sherkat Hassan Hussein, sergent, Zohir Khdar, sergent, Hamadouche Moussi, caporal-chef, Boutlidja Mohamed, tirailleur. يا جماعة الخير، نزار قالك في 57 كان اسبيرون، كيفاش اليوم راهو سوليوتنون كي زارتا، كي دارولو شكاو بيه، واش شكاو بيه؟ لا بلانت كونتر اكس، واشني؟ انكوبي داتنت على السيورتي اكستيريور دو ليتا، المساس بالامن الخارجي للدولة، ماشي بور ديزيرسيون، ماشي بور ديزيرسيون. لا ديزيرسيون باينة في الجيش، وزيد يديرولو المسلم من بعد العفو ونون ليو. علاش؟ وشكون يحطهم سوليوتنون؟ هو وغنايزية، والاخرين سيرجون كابرول شيف تيرايور. عندنا سوليوتنون خارجين مع سراجنا برك انا سي نزار. ها tous déserteurs en fuite. زيد اقرا مليح في النحل في نفس الصفحة، tous déserteurs en fuite. الاخرين زوج حاطينهم السناح محمد وفيجلي عبد القادر، libérés du service, domiciliés en Algérie mais en fuite. هذوما الزوج كملوا الخدمة تاعهم، هادو باش كانوا يجيبوهم يقالك يديرو سيرفيس ميليتير،
هادو قال لك كملوا، بصح راهم اونفي في حالة فرار، ما هروب، ما همش طلعوا للجبل. هادو طلعوا للجبل، بصح الاخرين سي ديسيرتور. نحيف كيفاش يعطوهم ان نون ليو. فوالا هذا السي نزار. دونك التحاق جيش التحرير مشكوك فيه. في الحلقة القادمة نشوفوا واش دار سي نزار في صفوف جيش التحرير. السلام عليكم وصحة فطوركم.